وأصلي وأسلم على
التقدم والأولية المتلقي في الغرور الكظيمة والجباه. وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العطرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي دون لسانا عبقرية ناظما من النسب الشريف عقدا تحل المسامع بحلاه. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عبد الله هم ربه الشريف بعرف جليل من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم and
يشفعك مجيب ذات فتح كالجوهر Thank you.